هاي ماي دير ستودنت. هنبتدي مع بعض من النهاردة إن شاء الله سلسلة فيديوهات ريفيجن تجهيزا لامتحاننا في تالته اعدادي السنة دي إن شاء الله. الامتحان أوعدكم إن شاء الله لو تابعتوا الفيديوهات هتجيبوا الفول مارك. امتحان تالته اعدادي من أبسط ما يكون، هي بوينتس معينة ونقط معينة بتضمنها بتاخد الفول مارك إن شاء الله. وإن شاء الله الأسئلة هتيجي بالنص والجمل هتيجي بالنص من المراجعات والفيديوهات اللي هنعملها. من الأسئلة المضمونة اللي بنلاقيها عندنا في الامتحان ودرجاتها لازم تدخل وتبقى ضامن ان الدرجات دي في جيبك هو سؤال السيتويشن. السيتويشنز عبارة عن مواقف بيديها لك، بتفهم الموقف كويس قوي، تترجمه بالعربي عشان تفهم انت اللي هتسأل ولا انت اللي هترد ولا هو عايزك انت تسأل واحد عن رأيه. وهي مجموعة مواقف محددة ثابتة عندي. نشوف مع بعض تجميعة لكل اليونتس اللي عندنا ان شاء الله. اول حاجه عندي هنبتدي بيونت 10. من اشهر المواقف في يونت 10، يونت 10 كان بيتكلم على اني بعمل بوك او بعمل ريزرفيشن لتيكت، بسال على مواعيد قطارات، بسال القطر هيمشي امتى، الرحله هتستغرق قد ايه، ممكن ناخد تذكره، ممكن احجز بكام. نشوف اول حاجه مع بعض. You are taking a bus from Cairo to Alexandria. أقف مع نفسي كده. You are taking a bus يعني أنا باخد أتوبيس أو هركب أتوبيس من القاهرة لإسكندرية. From Cairo to Alexandria. You want to know how long you will spend on the bus. أنت عايز تعرف الوقت اللي هتستغرقه أو رحلة الأتوبيس هيستغرق قد إيه. يعني أنا عايزة أسأل على المسافة، عايزة أسأل أنا هستغرق قد إيه. زي ما انتوا شايفين عندي هنا اهو، انا هنا يا ولاد، تمام؟ شايفين؟ تمام. How long does the bus from Cairo to Alexandria take؟ طالما بسأل على الوقت، بسأل على طول الوقت، يبقى بسأل بهاو لونج. بسأل على الوقت كم المدة، يبقى بستخدم how long. How long does the bus from Cairo to Alexandria take؟ طبعا يغير لي المدن زي ما هو عايز، يغير لي الأماكن زي ما هو عايز. How how long does the مش شرط الباص، the train، the plane. اوكي مفيش مشكلة، المهم ان انا بسأل على المدة بهاو long. How long does the bus from Cairo to Alexandria take؟ نيجي لنمبر 2. بيقول لي You want to book a ticket for the train from Cairo to Luxor. السؤال question number 1 كنت بسأل على المدة. هنا أنا عايز أحجز تذكرة. كلمة book هنا يا ولاد معناها يحجز. You want to book a ticket for the train. عايز تحجز تذكرة للقطر from Cairo to Luxor. You are coming back on Thursday. هو ليها لازمه يا ميس يقول لي انا راجع كمان يوم الخميس؟ هتفرق معانا راجع يوم ايه؟ انا المهم اني عايز احجز تذكره. لا، طالما قال لك you are coming back on Thursday، انت عندك نوعين من التيكتس، عندك سنجل وعندك ريتيرن. سنجل تذكره ذهاب، ريتيرن ذهاب وعوده. فطالما اداني الميعاد اللي انا عايز ارجع فيه، يبقى معنى كده ان نوع التذكره اللي انا بحجزها ريتيرن تيكت. فهقول له Can I book a return ticket to Luxor please؟ Can I book a return ticket to Luxor please؟ Can I book؟ ممكن أحجز، هل أقدر إني أحجز؟ Number 3. You want to know the cost of the second class single ticket to طنطا. second class اللي هي الدرجة الثانية. You want to know the cost. أول سؤال كان عايز يسأل على المدة، تاني سؤال كان عايزني أحجز. أول سؤال لما سأل على المدة قلنا how long does the bus أو the train. تاني سؤال لما كنت عايز أحجز التذكرة كان I book. طب التالت بقى هنا أنا عايز أسأل على التكلفة، عايز أسأل على السعر. على طول طالما بسأل على السعر how much. How much is a second class single ticket to طنطا please؟ How much is وحط سعر أي حاجة أنا بسأل عليها. How much is a second class single ticket to طنطا please؟ Number 4. You wanted to know which platform the train leaves from. انت عايز تعرف الرصيف. انتوا عارفين في القطارات في رصيف 1 رصيف 2. الرصيف بتاعك اللي القطر هيقوم منه
could you tell me which platform the train leaves from. could you tell me ممكن تقولي، هل تستطيع أن تخبرني which platform أنهي رصيف the train leaves from. could you tell me which platform the train leaves from. the assistant asks you what kind of ticket you want. هنا بقى الاسيستنت هو اللي بيسألك مش انت اللي بتسأل. the assistant asks you، البائع هو اللي بيسألك، اللي بيحجز لك أو اللي بيديك التذكرة هو اللي بيسأل what kind of ticket، نوع التذكرة اللي انت عايزها. زي ما قلنا احنا قلنا عندنا single وعندنا return. السؤال ده لما يجيلك في الامتحان هو سابهولك مفتوح محددلكش، فعايز تقول single ticket عايز تقول return ticket it's okay براحتك. طب انت هتقول له ايه؟ I'd like a single ticket please. عايز تقول I'd like a return ticket مفيش مشكلة. I'd like a single ticket please أو I'd like a return ticket please. Number 6. You ask the assistant about the time of the next train. You ask the assistant about the time of the next train. هنسأل على الوقت يا ميس. طب ما question number 1 ما كانش بيسأل على الميعاد، كان بيسأل على المدة. إنما number 6 هنا بيسأل على الميعاد، فهنقول له when is the next train please. when is the next train. when is the next train please. عايز تقول what time مفيش مشكلة. what time is the next train. when is the next train. ودايما طالما بتعمل polite request، طالما بتطلب من حد حاجة، هتلاقونا دايما بنستخدم في الآخر كلمة please. دي 6 مواقف، 6 situation، دول المواقف اللي بتيجي في يونت 10. نيجي ليونت 11. يونت 11. You wanted to go to the beach today but your parents say it's too windy. انت عايز تروح الشط النهارده، كان نفسك تروح البحر النهارده، لكن parents الوالدين بيقولوا لك ان الجو عاصف جدا. هتقول ايه؟ I wish that it wasn't windy. I wish that it was، يا ريت وكنت اتمنى ان الجو ما يكونش عاصف. What a pity that it is windy. What a pity دي يعني يا بتتحسر، يا للحسرة، يا ريتها ما كانت windy. يبقى حاجة من الاتنين. I wish that it wasn't windy. السؤال ده بيتكرر كتير جدا في الإكزامز وفي امتحانات المحافظات. عايزاكم بعد من الفيديو ده تمسكوا المحافظات كلها تحلوا كل السيتويشن اللي فيها. I wish that it wasn't windy. What a pity that it is windy. أي واحدة فيهم أوكي. You think tennis is very exciting. You think أنت بتعتقد، أنت رأيك إن التنس is very exciting. You persuade your sister to try it. persuade يعني أنت بتقنع. كلمة persuade يا ولاد هي كلمة convince، خدوا بالكم. كلمة persuade هي كلمة convince. الاتنين معناهم يقنع. convince و persuade. تمام؟ طيب انت معتقد ان التنس is very exciting او اي رياضة يجيبها لك is very exciting. You persuade your sister او your friend او your brother to try it. بتقنع حد او اي شخص ان هو يجربها. You should try. You should try. انت يجب انك تجرب. وطالما حطيت try لازم احط بعديها gerund. يعني ايه gerund؟ يعني الفيرب عليه ing. You should try playing tennis. You should try playing tennis. Number 3. Your friend asks you to try a game but you are not interested in it. هنا صديقك هو اللي بيطلب منك انك تجرب، مش انت اللي بتطلب منه يجرب. صديقك هو اللي بيطلب منك انك تجرب اللعبة but you are not interested in it. انت مش مهتم، مش حابب اللعبة دي. هتقول له I am not interested in it. thanks. لازم ابقى مؤدب، شكرا، انا مش مهتم، متشكر جدا. I am not interested. thanks. Your brother didn't study for the exam yesterday. Your brother didn't study for the exam yesterday. أخوك عنده امتحان، أختك عندها امتحان، صاحبك عنده امتحان، على حسب السيتويشن اللي يجيبه لك، وما ذاكرش امبارح. أنا طبعا هنصحه، بس بنصحه حاجة يعملها ولا كان المفروض إنه يعملها؟
أنا بنصحه أنت كان يجب أنك تذاكر، يعني بديك أدفايس كان المفروض أنك تعملها in the past في الماضي. احنا عارفين أن النصيحة should و infinitive، بتنصح أي حد يعمل حاجة should plus infinitive. طب لو بنصحك أن كان يجب، كان المفروض أنك تعمل should have والverb في البي بي. طالما بنصحك نصيحة كان المفروض تعملها in the past في الماضي، يبقى should have والverb في البي بي. You should have studied hard for the exam. You should have studied hard. حطينا should have والverb في البي بي. كان يجب انك تذاكر كويس من اجل الامتحان. Number 5 you blame your friend for not arriving on time. You blame يعني انت بتلوم صاحبك ان هو ما وصلش on time، يعني في الميعاد المحدد. هتقول له ايه؟ طبعا كان يجب انك توصل في الميعاد المحدد. كان يجب مش يجب، كان يجب، كان عليك انك تعمل كده. يبقى برضو كأني بديله الادفايس اللي كان المفروض يعملها، بس خلاص عدى وقتها في الماضي. يبقى should have والverb في البي بي. you should have arrived on time. يبقى لما بتلوم حد هتستخدم should have برضو وبي بي. should have arrived. You see a news report about poor people who live in Asia. You would like to be able to help them. You should see a news report about poor people who live in Asia. انت يجب انك تشوف او انت بتتفرج على تقرير عن الفقراء اللي موجودين في قارة آسيا. You would like to be able to help them. بتتمنى، كان نفسك انك تقدر تساعدهم. التمني يا ولاد بستخدم I wish. I wish طالما انت بتتمنى حاجة تقدر تعملها دلوقتي بستخدم معاها زمن الباست. احنا بالعربي كده، انا دلوقتي واقفة في محل موبايلات ومعيش فلوس اجيب الموبايل، فبقول ايه؟ اتمنى لو كان معايا فلوس علشان اجيب الموبايل، رغم اني بتمنى الامنية دلوقتي، بس استخدمت ايه؟ استخدمت الباست. I wish that I could help those people. I wish that I could help those people. كده يونت 10 يونت 11 ونشوف مع بعض يونت 12. يونت 12 number 1 You have just finished the hardest test that you have ever done. انت لسه مخلص حالا اصعب امتحان شفته في حياتك. Your mother asks you how the test was. مامتك بتسألك اخبار الامتحان ايه؟ طبعا ده the hardest test that I have ever done، ده اصعب امتحان شفته، فهقول لها it was extremely difficult. ما اقدرش اقول very difficult صعب جدا بس اتعاملت يعني ماشي، انما extremely difficult لانه قال لي you have ever done عمرك قابلته. extremely يعني للغاية، جدا جدا جدا. it was extremely difficult. طب يا ميس هقول to؟ لا، انت لو قلت to معنى كده انه كان صعب لدرجة انك ما حلتش، يبقى ماما كده هتقوم عليك على طول. لا، انا هقول extremely يعني كان صعب للغاية. Number 2 you visited England in the winter. It was the coldest place that you have been. You visited England in the winter. It was the coldest place that you have been. انت زرت انجلترا في الشتاء وكانت the coldest place، اكتر مكان برد شفته في حياته. نفس الحكاية زي اصعب امتحان قابلته. It was extremely good. It was extremely cold. برد للغاية. A friend asks you what the weather was like. هنا بقى صديقك هو اللي بيسألك الجو كان عامل ازاي، مش انت اللي بتسأل. حد بيسألك اخبار الجو كان ايه؟ It was really hot. It was really طالما ما حددليش. It was really windy. It was cold. It was hot. You tell your sister that you had the most exciting trip. نفس الحكاية. the most exciting طالما اداك صيغة المقارنة اللي ما بين واحد ومجموعة. the trip was extremely exciting، أو أقول it was extremely exciting. You saw the scariest film. Your friend asked about it. انت شفت اكتر فيلم مخيف، اكتر فيلم مرعب. خلاص صفة ما بين واحد ومجموعة او مقارنة ما بين واحد ومجموعة. It was extremely scary. It was extremely scary.
عايزة أكد عليكم هنا بس يا ولاد في يونت 12 اللي هي making opinion stronger، إني بدعم رأيي، بخلي رأيي أقوى. أنا لما أقول له it is cold، الجو برد، خلاص أنا قلت الرأي عادي. إنما لا، ده أنا عايزة أقول له بجد بجد كان برد، يعني إيه مش قوي، يعني مش زي ما أنت ما بتقول كده، ما تأفورش، عادي. لما أقول quiet، خلي بالكم إن quiet هنا أهي، quiet اللي هي الإي هنلاقيها بره، كيو يو اي تي اي، خلي بالك لان لو الاي قبل التي تبقى بمعنى هادئ، انما دي كوايت كيو يو اي تي اي معناها الى حد ما. هو انت حليت كويس؟ كوايت يعني الى حد ما. هي از كوايت تول، هو طويل الى حد ما، مش قوي زي ما بنقول كده بالعربي. طب فيري جدا، ريلي بجد بجد، اقوى، اكستريملي للغايه. يعني احنا كده مرتبينهم بالترتيب: كوايت، very جدا، really بجد، extremely جدا جدا للغاية. دي الدرجات اللي بستخدمها وانا بقول الاوبينيون بتاعي. نشوف مع بعض يونت 13. You would like to ask a teacher when he or she started working at school. عايز تسأل المدرس بتاعك امتى هو او هي ابتدوا العمل في المدرسة. I wonder if you could tell me when you started working at school. دي الموديل يا ولاد، يعني دي الإجابة النموذجية. I wonder أنا بتساءل، if you could tell me لو تقدر تقول لي when you started working at school. طب لو دي تقيلة عليا، صعبة عليا، عادي. Please can you tell me when did you start working at school. Please can you tell me when did you start. سؤال عادي، أداة استفهام، فعل مساعد، فاعل فعل. When did you start working at school. You would like to ask a teacher to explain why it is colder in the winter than in summer. في ناس كده بيبقى عندها أسئلة غريبة، عايز المدرس بتاعك يشرح لك ليه الجو أسقع في الشتاء من السمر، من الصيف. Could you please explain to me. أي موقف بقى، أي حاجة أنت عايز المدرس يشرحها لك، مش شرط الموقف أو الحاجة أو الريزون، السبب أنقله من السيتويشن اللي هو مديهولي. إنما لو أنا الثابت عندي إني بطلب من المدرس يشرح لي حاجة، هقول له could you please explain to me why. could you please explain to me why. وبعد كده أنقل من فوق بقى it is colder in the winter than in the summer. Number 3, you wanted to ask your teacher what a star is made of. You want to ask your teacher، انت عايز تسأل مدرسك النجمة معمولة من ايه. نفس الحكاية، يعني انت عايز تطلب من مدرسك معلومة او عايزه يشرح لك حاجة. Could you please explain what a star is made of. what a star is، السؤال بتاخده من السيتويشن اللي هو مديهولك. المهم انا بقول له could you please explain. could you please explain. You wanted to ask a science professor، نفس الحكاية، your teacher أو science professor، مفيش مشكلة. What about what he doesn't like about his job. انت هنا بقى انت عايز تسأل مدرس في العلوم أو خبير كده في العلوم، هو ايه اللي مش بيحبه في وظيفته. What he doesn't like about his job، ايه اللي مضايقه في الوظيفة بتاعته. Could you please explain what you don't like about your job. ممكن، ايوه انا سامع حد بيقول لي could you please tell me. اوكي، explain تشرح لي او tell me تقول لي، هما الاتنين واحد. You ask your teacher politely to explain a lesson again. كنت انت سرحان في الدرس فما فهمتش الدرس كويس او الدرس صعب عليك، فانت بتطلب من مدرسك بأدب politely انه يشرحه لك مرة تانية. I wonder if you could explain a lesson again. بتساءل ممكن تشرح لي مرة تانية، بس لو سمحت حط لي في الآخر بليز. طب انت مش عايز تستخدم I wonder if خالص، هقول له could you explain the lesson again please من غير I wonder if. could you explain a lesson again please. You ask your father to tell you how to use the internet. انت طلبت او بتطلب من باباك انه يشرح لك ازاي تستخدم الانترنت. طبعا يعني السؤال ده عكس خالص، اكيد باباك هو اللي بيطلب منك تعلمه الانترنت. could you tell me، انتوا خبرة في الانترنت ما شاء الله. could you tell me how to use the internet.
could you tell me زي ما قلت لك فوق، ممكن تقول له could you explain على طول. could you tell me how to use the internet. تمام، ده كان unit 13. unit 14 you see a photo of modern museum. your friend say that he or she doesn't like it but you have another opinion. انت بتتفرج على صورة للمتحف الحديث، صاحبك رأيه ان هو he doesn't like it، he أو she بقى ما بيحبهوش، بس انت you have another opinion، عندك رأي تاني، عندك رأي مختلف. يقول لك you have another opinion أو يقول لك you disagree، يعني انت مش متفق مع الرأي ده. I am afraid I totally disagree. هسهلها I am afraid I disagree، بلاش totally. I disagree with you على طول، أسهل حاجة. يبقى طالما انت مخالف للرأي اللي قدامك I am afraid I disagree أو I disagree على طول. I feel completely the opposite. كل دي حاجات تنفع السيتويشن، في variety في الانسرز، في variety في الإجابات. عايز تاخد أي إجابة فيهم it's okay، مفيش مشكلة. I am afraid I totally disagree. I am afraid I disagree. I disagree على طول. I feel completely the opposite. كل دول ماشي. Number 2 there is a new cafe in your area. في كافيه جديد في المنطقة بتاعتك. You want to know what your friend think. هنا بقى انت مش بتدي رأيك، هنا you want to know، انت اللي عايز تسأل عن الرأي، انت اللي عايز تعرف رأي صديقك. What do you think of new cafe أو how do you feel about it، أو أنا هزود كمان what's your opinion. What do you think أو what's your opinion. كتبتها لكم فوق اهي يا ولاد. what's your opinion اهي شايفينها. what's your opinion. يبقى أنا بسأل على الرأي بكذا طريقة. أشهر طريقتين what do you think what's your opinion. طالما قالك you want to ask، أنت اللي عايز تسأل، أنت اللي عايز تعرف الرأي اللي قدامك. what do you think أو what's your opinion. وفي سؤال سهل جدا how do you feel about it، هو شعورك إيه، إيه رأيك. Number 3 your friend say that the test you both did was very easy. You express your opinion. صاحبك بيقول ان الامتحان اللي انتوا الاتنين امتحنتوه سهل جدا. express opinion. طالما قال لي express opinion، عبر عن رأيك. هقول له I couldn't agree with you more. That's exactly how I feel. okay. انا عندي طريقة اسهل من كده. طالما قال لك express your opinion، تمام، اقول له I think it's easy to، اعتقد ان هو سهل فعلا، او in my opinion it's easy، او I agree with you، انا متفق معاك، او I don't agree with you، انا مختلف معاك. Number 4 you tell your brother or sister that the hotel you all stayed in was very nice. You wanted to know if he or she the same. انت بتقول لاخوك او لاختك ان الفندق اللي قعدتوا فيه كان لطيف. انت عايز تعرف هل هم متفقين the same، هل هم عندهم نفس الرأي. do you agree do you agree، هل انت متفق معايا، او do you agree with me. your friend ask your opinion of Cairo Tower. هنا بقى صاحبك او صديقك هو اللي بيسألك عن رأيك. express your opinion. قلت لك express your opinion، بتعبر عن رأيك. هنا ما اقدرش اقول له I agree لان هو ما ادانيش رأي من حقي ان اتفق او اختلف معاه. لا I think او in my opinion. I think او in my opinion. I think it's amazing. I think it's good. I think it's fantastic. I think it's wonderful. A friend say that he or she thinks that the last lesson was the most interesting that you have had. هنا سابها لك مفتوحة بقى. صاحبك بيقول ان الدرس اللي انتوا خدتوه الاخير ده اكثر درس شيق، وسابها لك مفتوحة. يبقى هتقول ايه؟ I agree with you. I don't agree with you. That's exactly how I feel. ده شعوري بالظبط. That's exactly how I feel. Number 7 you want to know what your friend think of وادي الريان waterfall. انت عايز تعرف، انت هنا انت اللي بتطلب الرأي، انت اللي بتسأل على الرأي.
رأي صديقك في وادي الريان أو في شلالات وادي الريان. What do you think of أو what's your opinion. What do you think of وادي الريان waterfalls أو what's your opinion about وادي الريان waterfalls. Your mother asks if you have finished cleaning the kitchen. The dishes are not clean yet. مامتك بتسألك هو أنت خلصت تنظيف المطبخ؟ الأطباق مش نظيفة لسه. The dishes haven't been cleaned yet. The dishes haven't been cleaned yet. لسه ما خلصتش الأطباق. A friend asks you who won the sports competition this afternoon. Your brother's school won it. صديق بيسألك مين اللي كسب المسابقة الرياضية اللي كانت النهاردة بعد الظهر، وانت مدرسة أخوك هي اللي كسبت. The sports competition has been won by my brother's school. تقيلة عشان استخدم الباسيف، أنا شايفة إن نستخدم السهل. My brother's school won. My brother's school won it. أنا شايفة إن دي أفضل بكتير. My brother's school won it. A friend started to read you an interesting news story but then suddenly stop. هتلاقيها في الامتحانات دي كتير جدا. صديق ابتدى يقرأ لك قصة شيقة جدا وفجأة بطل. ايه ده؟ انت عايز تكمل. Go on. كمل. What else does it say؟ هي بتقول ايه تاني؟ Go on. استمر. أو what else does it say؟ هي كمل قول ايه تاني. A friend tell you، احنا كده دخلنا في unit 15 فعلا. number 2. A friend tell you that she had an interesting morning. First he or she went to the park. You wanted to know more. الفكرة هنا كلها انك عايز اللي قدامك بيقولك معلومة وفجأة بيقف فانت عايزه يكمل. فصاحبك بيقولك او صاحبتك بتقولك ان اليوم كان رائع، انا الاول رحت البارك وقفت، انت عايز بقى you want to know more، عايز تعرف اكتر. tell me more او go on. tell me more قولي اكتر او go on كمل. ممكن بقى اعمل الاتنين go on tell me more استمر كمل. A friend tell you that his or her brother is studying computer programming. Ask for more information. نفس الحكاية، بيقولك ان هو بيدرس computer programming، برمجة الكمبيوتر، وانت عايز تعرف اكتر. tell me more او go on tell me more. Your cousin said that she had a busy day yesterday. Ask why. ابن عمك او ابن خالك او ابن خالتك بيقولك انه كان امبارح يوم مشغول جدا وانت عايز تعرف ليه. What happened after that? What happened after that? Or what happened yesterday? Can you tell me what happened yesterday? Your friend read only the first sentence of a long text message, then stop reading. صاحبك قرأ لك أول جملة في المسج ووقف. Go on tell me more أو go on tell me more. Hisham speak about the new project interestingly. Encourage him to continue. برضو نفس الحكاية. Go on tell me more. Unit 16. You are with your friend on a bus when you find the watch on the floor. انت راكب مع صاحبك الأتوبيس وفجأة لقيت ساعة على الأرض. Excuse me, this is your watch. عفوا هي دي ساعتك. This is your watch. You need to borrow your friend's laptop. عايز تستلف. borrow انت اللي عايز تستلف. Can I borrow your laptop please؟ لازم please. Can I borrow your laptop please? You borrowed your friend phone and you broke it. ودي بتيجي كتير جدا. انت استلفت من حد تليفونه، كاميرته، لابتوب بتاعه وكسرته. I am really sorry I broke your phone. I am really sorry I broke your phone. الأفضل بقى كمان يا ولاد لو زودت حتة بقى، هي طبعا كده تاخد الفول مارك بتاعتك. I'm really sorry I broke your phone. I will mend it. أنا هصلحه. I will mend it. You hear that scientists have found a new medicine which will help many people. سمعت خبر حلو، أي خبر حلو بقى. سمعت إن العلماء اكتشفوا دواء هيساعد ناس كتير. How wonderful. سمعت إن حد كسب حاجة. How wonderful. أي خبر، حد اتجوز. How wonderful. You see people leaving rubbish on beach. شفت الناس بتسيب القمامة على الشط أو في أي حتة. How terrible. Why do they do this? How terrible. حاجة بقى هنا وحشة. How terrible. Why do they do this?
A friend tell you that you have won a prize. Really? I can't believe it. How wonderful. أي حاجة من دول، وممكن أختصر الكلام ده كله وأقول congratulation. congratulation. لو أنا هجاوب how wonderful congratulation. how wonderful congratulation. Your friend عزة tell you that her oldest cousin is going to have a baby. How amazing أو how wonderful. That's a good news. أي خبر حلو. That's a good news. Unit 17 a friend asks you when the first car was made. بيسألك أول عربية اتعملت فين. طبعا أنت مش عارف إمتى. أنت مش متأكد، فتقول له I think it was maybe 150 years ago. المهم إنك بتقول أعتقد احتمال لأنك مش متأكد. I think it was maybe 150 years ago. Your cousin asked you when your school was built. It was built about 20 years ago. الأفضل برضه أقول I think it was built about 20 years ago. Your teacher asked you for the age of the oldest part of Cairo. This was built around. هنا اداك المعلومة اهو. Was built around 1000. It was built in around كذا. هاخد المعلومة، والأفضل برضو إني أحط قبلها I think. Your friend asked you when your father was born. You aren't sure. أنت مش متأكد. But you give an answer. Maybe in كذا. Maybe وحط أي تاريخ. Your friend asked about the age of Giza pyramids. They are around كذا. أو I think they are around كذا. You are asked 7,000 years old. You are asked when the dinosaurs first lived. They lived about 65 million years ago. 18. You hear that a tourist was lost in the desert, but he has just been found. Oh, what a good news. قلنا أي خبر حلو. أو what a relief. الحمد لله. What a good news. أفضل وأسهل. Your parents say that they are taking you to the beach tomorrow. يا سلام. Great. I can't wait. I am looking forward to that. What a good news. You won the first place. طبعا هنا باباك ومامتك كانوا بيقولوا لك احنا هناخدك بكرة البحر أو هناخدك بكرة الشاطئ. You won the first place in the swimming competition. انت كسبت المركز الأول في مسابقة سياحة. برضو thank goodness for that. بس أنا أفضل what a good news. What a good news. A friend tell you that you have won a prize. You are surprised. Great. What a good news. You hear that your friend got better after the accident he had. What a relief. أو what a good news. كده يا ولاد احنا حلينا أو جاوبنا أو شرحنا كل السيتويشنز اللي عندنا في المنهج. عايزاكم تمسكوا الامتحانات المحافظات كلها، حلوا كل السيتويشنز، ولو في أي حاجة عرفوني واكتبوا لي في الكومنتس، ويا ريت تعملوا شير للفيديو عشان وتبعتوه لكل اصحابكم عشان يقدروا يستفيدوا. تمام. واي حاجه مستنيه اجاباتكم واسئلتكم في الكومنتس ان شاء الله. ان شاء الله في فيديو تاني على السيتويشن، تطبيقات عليها من المحافظات، وانتظروا بقى فيديو الجرامر ان شاء الله. جود باي. جود لك.